المشكلة انه انا ما احكي عن حياتي الشخصية ابدا، نهائيا ما طالع حاكي عن حياتي الشخصيه، والناس ما شايفه عائلتي وياي، ما تشوف اطفالي او ما شايفه شريك حياتي وياي، فما يعرفون. هسه انت ما تعرفين. لا، ما اعرف طبعا. ممكن انا اكون هسه منفصله، انت ما عندك معلومه. لا، مين راح اعرف اذا انت بالضبط. حياتك هو انا مبتعده، ما احكي عن اي شيء. عن حياتي الشخصيه. ابدا. هو احسن. ابدا ابدا، ومن أحياناً زمان. أحسن. يعني من اول يوم انا طلعت بيه بال social media انا قلت انه انا ما راح احكي عن حياتي الشخصيه. بعد ليش قلت يعني متزوجة وعندي ثلاث بنات؟ شوفي. ثلاثة. هذا هم صح؟ ثلاث بنوتات. ثلاث بنوتات. هذا لقاء اصلا كان قديم بتونس، مو بالعراق، فطلع طش. فلما يسالوني اقول ايه، انه انا مرتبطة وعندي ثلاث بنوتات، وفعلا يعني هسه حتى الناس ما تعرف، انا بنتي بطولي يعني. يا عمري. بنتي الكبيرة بطولي، ايه. بس فعليا انا كلش محافظة على الحياة الشخصية والخاصه. احس انه شوفي، يعني ماكو فايده اذا الناس عرفت انه انا متزوجة او منفصله. زين، اني ما راح مو تدخل هو، بس اريد اعرف ثلاث بنوتات يشبهوك؟ ايه، يعني شوفي، الكبيرة نسخه من اختي. الوسطانيه بيها مني، عيونها زرق، بيها مني، بس الصغيرة لا، تشبهني. نسخه. مو نسخه، بس تشبهني، يعني اللي يشوفون صغيرة يقولون زهراء صغيره. تحسين واحدة من عندهم راح تطلع فنانة مثلك، ممثله؟ شوفي، الكبيرة صوتها كلش حلو. آه، مغنيه يعني تطلع؟ كلش صوتها حلو. يعني بالمدرسة هي اللي تطلع تسوي العروض مال هم الغناء. بتونس صح؟ هم احنا هنا وهناك. رايحين جايين. الوسطانيه لا، الوسطانيه شخصيتها بعيدة عن الفن. كاريزما. حاسه نفسها انه هي سيده اعمال. جدا. الصغيرة لا، الصغيرة بيها مجال، ممثلة شاطره. بس تجرب بيها، يعني بس تمثل علي. طيب okay، الصغيرة خلينا نقول اذا نزلتي بعمل واحتاجوا طفله؟ لا. ابدا؟ لا. تخافين عليهم؟ لا، مو اخاف عليهم، حفاظا على الخصوصيه. انا ما احب انه اذا هي يوما ما كبرت رادت تصير ممثلة فهذا خيار يرجع لها. بس انا شخصيا ما احب انه اطفالي يطلعون وياي باي مكان كان نهائيا، ولا اي صوره نازلت لهم ولا اي مكان طالعين. يعني أنا حتى من يجون هنا أنا اطلع وياهم، اطلع بنقاب، ما حد يعرف انه ذني بناتي. تلبسين نقاب وتطلعين ويا بناتك حتى ما حد يعرفك؟ اي، عندي مرض الخصوصيه. شوفي، انا من زمان حتى ويا اهلي، يعني حتى ويا اهلي، حتى والدتي هسه هواي اشياء ما تعرفها، ما احكي، ما اسولف من زمان كلش. كتومه؟ مو كتومه، احب يعني لا، هسه اذا تساليني عن اي شيء راح اجاوبك، ايا كان سؤال هسه ببالك ممكن يخطر ببالك انا راح اجاوب، بس جانب البيت احب لما افوت لبيتي اسد بابي، هذه مملكة. غير. اكو.